زعلان؟ ليش الزعل؟ زعلان؟ انا اعتذر، بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر. الله اكبر يا سلام، عيديها. يصير على بس نحري. ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر ما بعد في فاد. حل ذيك. بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر. تعبني ذرف الدمع بس ما طفالي الجمر. بركان في داخلي ويا خوفي لا ينفجر. شو مأخرك ما تجي؟ ما ظل إلك كل عذر، هلال جرحك كمل، اي كمل واصبح بدر. الله الله. شو مأخرك ما تجي؟ هلال جرحك كمل، اي كمل واصبح بدر. ما بعد ظل انشهد، ما بعد ظل انشهد، لا احكيها لا تستحي، قول انت طبعك غدر، الما عرف معنى العشق ما بعد احط له قدر. كانت درجتك 1000 بس هسه صارت صار صفر. صفر. طبعا لازم يصير صفر. تسلمين يا عمر، الله الله يخليك. يسلمك يا قلبي. تسلمين. هسه احنا وين راح نروح؟ راح ننهي البرنامج غير؟ اكيد راح نروح ننام. أي شلون طبعاً. نخلي جوا روسنا؟ مخدة؟ اخاف من المخدة. بساعة الليل احط راسي عليها وتبدي الهموم. ويلي. حسباتي ثقيلة وتهدم الحيل. وبعد يا عين عد الطاوع النوم، بجفوني دمع ما يقبل يسيل. والحسبات تقعد بي وتقوم. ويلي. انا اتطشرت بس ما حد يشيل، يا هو اللي يلمني يحطني بهدوم، انا ببختك يا قلبي وعدك تخيل. همزنت مطر ما ظنت تدوم، حب لغيوم عين متاني السيل، واذا تطلق مطر شذب بالغيوم. الله الله يا حلفي. تسلمين. احسنت، انتم كلكم يا شمريه يا رائعه. الله يسلمك، تسلم لي. طبعا انا سعيده جدا بوجودك، واتمنى اللقاء يتكرر على شاشه الفيحاء بالتاكيد. إن شاء الله. وكلمه اخيره جو. طيب، ناس غناء يقول راح اختار غيرك انت ما تفيد. اكيد وداعتك مو قصدي تهديد. الله اكبر. راح اختار غيرك انت ما تفيد، اكيد وداعتك مو قصدي تهديد. مليت من الجروح كل ما جيلك تروح، لما رحت منك جاي شو تريد؟ الله الله الله. اعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما اخذته مني. يا سلام. اعرف جاي تسأل ليش عني، لازم ناسي شي ما اخذته مني. اش تاخذ جاي هسه؟ تريد نعود؟ انسى. الله. بعيدة شلون ما نجم السما بعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. الله. قدرت اغفر على كل المواضيع، وعارفه المشتري والرايد يبيع. يا سلام. حبك صار عبره ودرس، علمني خبره، علمني الحزن ما يلوق للعيد. الله. راح اختار غيرك انت ما تفيد. بيك جت بالتسعينات طبعا. تستاهل اكيد.